سؤال لو سمحت شيخ مصطفى، كان في قطط على السلم في البيت عندنا، طيب. والجيران اشتكوا لان هم اذوهم فعلا باخراجهم وعملوا ماشي قذورات كتير يعني. ماشي. فالمهم فانا لميتهم في شويله ورميتهم في الشارع يعني يعيشوا، ماشي. يعني ربنا يرزقهم. نعم. فابني راح يبص عليهم برضو يطمن عليهم، فلقى واحده منهم ميته تقريبا، عشان هم كانوا في البيوت فمش متعودين على الشارع، فتقريبا كلب اتعدى عليهم وعمل كده. انا شايل الذنب. لا لا، ما في عليك ذنب ولا حاجة، أنت تدفع أذى عن نفسك وعن جيرانك ولم نعم تقصد قتل والله هو القطط. ده خلاص، لا عليك لا عليك، شكرا.